السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم دار في السكن الاقتصادي، نعطيكم افكار كيفاش مفرشه الدار وكيفاش الاصلاحات اللي داروها في هاد الدار هادي. المهم هنا اول حاجه كتحلوا الباب. الباب راهم بدلوه، هذاك ماشي الباب ديال السكن الاقتصادي، راه باين. المهم هنا الصالون، اون فوا كتحلوا الباب كتلقاو الصالون هانتوما كتشوفوا معايا زويون مقاد، ما فيش شي بودرات اللي خارجين مخلين شي عيب ولا شي حاجه. هنا دايرين صباغه، راه ضاربين لاندوي الحيط باش يقادوه مزيان، دايرين صباغه ديال الخيال، ودايرين ليه هاد التفريشه هادي اللي جات زوينه تبارك الله ما شاء الله. و... وراقي بصراحه. هذا راه هاد الصالون اللي كتشوفوا فيه راه صالون ديال الضياف وديال الجلاس. حيت الناس ديال هاد الدار هادي ما كيقولك ما كاينش صالون ديال الضياف وصالون ديال كلشي كنجلسوا فيه حنا الاولين. المهم نتوما شوفوا معايا القبص كيف ما داروا ليه، جا زوين بحال هكا. قبص لي سامبل، ما فيش بزاف ديال النقش ولا بزاف ديال الزواق، جا سامبل وجا زوين وبين لينا المساحه، كبر لينا المساحه ديال الصالون. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، حتى التريه حتى هي زويونه تبارك الله ما شاء الله. زويون هاد الصالون هذا، شوفوا حتى التفريشه اللي فيه حتى هي زوينه وسامبل، ماشي ترو شارجي. كل ما لعبنا على لا سامبليسيتي كيكون اي حاجه سامبل كتطلع زوينه تبارك الله ما شاء الله. دابا تشوفوا الكولوار بالبنات. هنا الكولوار البلاصه اللي واقفه فيها انا كنصور هو بيت النعاس. هنا كاين كولوار، هاد الكولوار هذا حتى هو اللي داروا ليه صباغه ديال الخيال. وداروا هنايا هاد المرايات هادو ديال ايكيا، راهم معروفين. جاو هنا حتى هنا جاو زوينين. وكاين هنايا في هاد الجهه الاخرى كاين هاد الموبل ديال الصبابات ديال ايكيا حتى هو. هنا جا زويون ومطرف على قد هذيك البودره اللي خارجه شويه، جا على قدها. من مورا داروا واحد الطابلو من الفوق. وهنايا راه داروا لي سبوت هما اللي عاطينا الاضاءه. هاد الباب اللي كتشوفوا فيه باب ديال الطواليت، حتى هو ان شاء الله نشارك معكم كيفاش مقادينها وكيفاش صالحينها. هذا هو الكولوار كامل دايرين فيه هاد الكادر هذا. وحتى الصباغه اللي قلت لكم راه صباغه ديال الخيال. وداروا هنايا في هاد الجنيب هاد اللي كتشوفوا فيه، داروا دوك المرايات هنا قسموهم عند السيد اللي كيصيب اللي كيقطع المرايات، قسم ليهم وحده على جوج وداروها من هنا ومن هنا باش جات زعما قد هذاك الكادر. داروا النص هنا وبقى لهم شي 5 ولا مع 6، كملوا بهم بحال هكاك. جا الديكور زوين ورائع، فكره زوينه البنات. بالنسبه دابا خارج طوندونس لابياج ميغوار كيجي زوين. علاش لا؟ كنسمعوا بان لابياج تسولوا عليه زعما الناس اللي كيخدموه غالي بزاف. من نقدروا ناخذوا غير هذوك لي ميغوار ديال ايكيا، راهم حتى هما كيجيو زوينين. هنا نشارك معكم بيس ديال الوليدات. هنا البيس ديال الوليدات المساحه ديالو حتى هو ما كبيراش بزاف، ولكن هنا حاولوا بما امكن يديروا زعما يخلقوا البليصه فين مثلا فين كيلعبوا الوليدات. وهذا هنا داروا هاد لو لي اللي فيه دو زيتاج. وكاين لو الجهه الاخرى كاين لي ديال لو بيبي. مهم هنا انا كنشارك معكم غير افكار بحال هكا، اللي بغى يبدل او لا بغى يفرش الدار. الناس كنصحكم دائما ديروا البيت لوليداتكم واحد الفضاء يكون خاص بهم، يعني ماشي عندي بيت اخر نديرو نفرشوا بسدادر لا فين نجلسوا ناكلوا نخليو الصالون مثلا للضياف. وحنا كنعرفوا بان الصالون الضياف تبارك الله ما كيجيو عندك في شحال. علاش لا؟ داك البيت الثاني اللي كيكون زين ديروه لوليداتنا ونخليو لهم واحد الفضاء. باش حين بعض المرات كيجيو عندك الناس وهما جالسين في الصالون كتقول ليه سير مثلا باغا تهضري واحد الهضره اولا مثلا خصو ينعس اولا هذا، كتقولي ليه سير البيت، سير مثلا الصالون. هانتوما جالسين شي بلاصه اللي مثلا ما خصوش يكون فيها اولا جا الوقت باش ينعس، فين غادي ينعس؟ من الافضل نديروا بيات بحال هكا ديال لوليداتنا، واحد الفضاء خاص بهم. حتى بغاو يبريباري ولا بغاو يخدموا شي حاجه ولا بغاو يحفظوا ولا هذا كيلقاو هنا. دايرين واحد البلاكار اللي شاد من التحت حتى للفوق. صراحه حتى هو جا زوين وسامبل، ما فيش شي حاجه. خادمينه بالام دي اف حتى هو في البيض وجا زويون. واستغلوا هذه المساحه هذه باش يديروا فيه شي حاجه. انتم شوفوا البنات راه طالع من الفوق حتى لتحت. دابا غندوزو للطواليت اعزكم الله. الطواليت اللي فيها طواليت وحمام. هنا هاد لو موبل اللي داروا لتحت لافابو راه ما كانش هو، وهادو هنايا صيبهم زعما صيبوهم قادوهم بوحدهم. هو داك البلاكار اللي كاين تما داروا فيه الفوطات، داروا فيه هذا
البابي ديال الطواليت ودي برودوي وهذا. المهم هانتوما شوفوا ان ما تبدل حتى شي حاجه غير هاد لافابو والموبل، وهاد الموبل اللي كتشوفوا فيه هنا طويل هما اللي داروا، يعني ما تحيد لا قبص لا حتى شي حاجه. ضربت غير واحد الصبيغه خفيفه النص الفوقاني ديال الطواليت، حتى القبص كان هو ما قربوا ليه ما حتى شي حاجه، القبص كيف ما كان، زادوا غير لي سبوت كبروهم شويه. وهنايا البلاصه ديال لا دوش داروا لها هاد السيباراسيون اللي هنايا بزاج. بصراحه زوينه هاد السيباراسيون، كتخلي لك الحمام الماء ما كيخرجش على هذا، وكيبقى مزيان، وكنحافظوا حتى على الباب باش ما يطرش فيه ما يطرش عليه الماء ويخسر لينا. بصراحه جا زويون تبارك الله. حتى هو بالنسبه للاثمنه البنات ديال الاصلاحات والله ما عرفتش، حين زعما الناس صلحوها مده طويله، شي عامين دابا ولا ما عرفت بريسك واحد 3 زون. هذاك الشيء علاش ما قلتش لكم الاثمنه. المهم غير اللي عاقله عليه راني قلت لكم. ودابا جينا للكوزينه اللي كلشي عزيز عليه اعرف الكوزينه بشحال تقامت اولا بشحال تخدمات اولا الافكار عليها. ومن كتشوفوا الكوزينه داروا فيها هاد الكوزينه هذه البنات راه مخدومه بالعود، هذاك البلاكاج القدامي هو اللي MDF، ولكن الكوزينه كلها عود، يعني البلاكارات باش المجوره كل شيء عود، ولكن على برا داروا لها هذاك البلاكاج اللي كيبان غري نوار. هذوك لي كولور اللي كتشوفوا فيهم هاد البنات راه غري نوار. انا صراحه كنفضل الكوزينه تكون في البيت، ولكن كل واحد والذوق ديالو. المهم انتم شوفوا هنايا طلعوا هذا الرخامه حتى للفوق باش ما تبقاش طرش، حيت البوطه زعما فين كطيب قريبه للحيط اللي كاين على الثلاجه. داروا ديك الرخامه حيت كنعرفوا الرخامه كتستحمل السخونيه او لا اي حاجه. ولكن شوفوا معايا الكوزينه هنا الجليج حيدوه. المهم هنا شنو اللي دار في هذه الكوزينه هذه؟ الجليج. هنا هاد الرخامه هذه اللي كتشوفوا فيها، هنا البلاكارات حتى هما زعما ما كانش فيها هاد الكوزينه هذه ما كانش فيها التهراس ما حتى شي حاجه، غير تبدل غير الجليج هذيك البليصه اللي كتشوفوا فيها والرخام اللي كاين هنايا. وغتشوفوا معايا حتى الجهه الاخرى حتى هي راه مستغلينها. واللي زوين بزاف هاد الكوزينه هذه بانهم مستغلين المساحه حتى للسقف، يعني ما دايرينش غير النص ومخلين السقف هكاك، يعني البلاكار جاي من التحت حتى للفوق مستغلين المساحه كامله. وبصراحه البنات هذاك الفوقاني ما كاين لاش يبقى غير كيعمر غبره، وكشحال مره خصك تنوضي تبقاي تمسحي فيه. اللهم نستغلوه. هانتوما شوفوا جاو الجهه الاخرى، هاد الجهه هذه اللي كتشوفوا فيها البنات راه فيها واحد البود راه هابطه واحد شويه، ولكن داروا هاد البلاكارات هنايا اللي خزنوا فيهم بعض الحويجات اللي ما كيحتاجوهمش بزاف. هانتوما ملي غتشوفوهم لتحت راه غيبان لكم بانها عود لتر، وضاربين لها هذاك الفوق داك البلاكاج ديال بحال MDF بحال هكا، كتجينا ساهله في المسيح وتا في الشكل ديالها كتجي طوندونس وعصريه زعما. حيت كنعرفوا بان العود كيجي شويه بلدي، ولكن راه ما كاينش محسن من الكوزينه الصح والعمل اللي كتكون عود. MDF هو ديكوراتيف ولكن راه ما كيصبرش الماء، الالومنيوم. مهم كل واحد والذوق ديالو، كل واحد على حسب الاستطاعه ديالو. هنا دايرين هاد الطبيله هادي ودايرين هاد الكريسات بحال هكا، اللي بغى ياكل مثلا شي حاجه فطور ولا شي حاجه اللي هي خفيفه جاو حتى هما زوينين، جات زوينه. وهنا دابا شويه غنخرجوا باش نشوفوا البالكون ونشوفوا شنو اللي دايره، شنو زعما باش نستغل البالكون. المهم هنا نتوما كيف ما كتشوفوا راه هنا كاين غري نوار البنات. هاد الكوزينه هادي مخدومه غري نوار، ولكن راه زوينه تبارك الله ما شاء الله. راه الكوزينه كتعبر على الناس ديالها، الناس اللي ساكنين فيها، يعني راه اي واحد كتدخلي واحد البلاصه راه كيعبر على الذوق ديالو، على الشخصيه ديالو، على كيفاش شامتي. سيرتو الكوزينه راه كتعبر على مونس الدار، اي حاجه اي توش كتعبر على الناس اللي ساكنين في هذيك الدار. مادام الدار زوينه راه حتى دوك الناس حتى هما راهم زوينين زعما. ماشي كنشكر فيهم حيت خلاوهم يصوروني ولا شي حاجه، ولكن راه ربي اللي شاهد وربي اللي عالم. المهم هنا البنات دايرين هذا السطور هذا على حيت هنا كضرب الشمس ملي كدور في العشيه، كضرب الشمس كتعطي واحد الاضاءه. دايرين هذاك السطور هذاك اللي جا زوين، كتبقى تهبطيه وكتطلعيه وتا هو سهل في الغسيل. وهذا هنا وريتكم حتى الحوض ديال المطبخ كيفاش داير. هنا غنخرجوا للبالكون اللي هما مستافدين منه، دايرين فيه هادو ديال النشير. بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يطلعوا للسطح كاينين هادو ديال النشير، كتخرجيها وملي كتسالي النشير ديالك كترديها لبلاصتها. هذه فكره زوينه البنات بالنسبه للبنات اللي بعيد عليهم السطح. حنا كاينه لا ماشين وكاينه هنايا
واللي بغيت ندوي لكم البنات بلي هاد البوطه هادي البوطه اللي اون بلاستيك خفيفه بالنسبه للناس اللي ساكنين في بلايصات عاليين زعما 3 4 5 ايطاج ما عندهمش لاسانسور. هاد البوطه البنات راها خفيفه، ما تخافوش منها، زعما ما كاين فيها حتى شي حاجه. زعما راه شحال هما مجربينها ما كاين حتى شي مشكل. ومنها مستغله دايره فيه البلاصه ديال فيه لي برودوي وفيه هذا الشوفو ديال الضو وفيه هذاك سميتو لا ماشينه لافي. كنتمنى البنات تعجبكم الدار، والسلام عليكم.